صباح الخير يا شباب، هذا فيديو جديد. سهلفت من النوم. اليوم راح يوصل ال order تبع ال mic وال tripod، راح يوصل لهون على المحل. انا حاطط ال order هون على المحل. بس ولا هلا خلونا نفطر. عم بفطر بدون بطاطا مشان low carb. بلشت شغل لبين ما يجي النون. تمام. محتواي. يلا قولي لي شو بدك. تعالي راح اصورك على اليوتيوب انه انا عم بشتري لك اياه. لا. بس تعالي رح ادفع لك حقه. خلص رح ادفع لك حقه وراح ازيع. نزيع ولا ما نزيع؟ شوف صفت حتى يا شباب، وهي ما معها فلوس حاليا، فلوسها بالمحل. بدي اعزمها عزيمة بالصرمايه، يعني غصبا عني بدي اعزمها. غصبا عنك بدك تدفع. شباب هلا عم بستنى تبع الدليفري، اتصل فيني فهلا راح يبعث لي هون ليكو. Thank you. ترى. Wow. Wow. طبعا يا شباب خلص هلا صرت عم بصور بالمايك، راح يكون عنوان الفيديو wow شوفوا شو اشتريت. طبعا كيف الصوت؟ Test test test. طبعا بس وصل لمليون مشترك راح لكم انا عم بشتغل، بعدين راح اترك الشغل. بمزح، ما حترك الشغل والله. فرجيتهم اياها شي 3 مرات. ايوه شباب. حفصة، شوف حفصة، شوف حفصة، ماله دجاج هذا. استني نعمل unboxing. كيف هذا بفتح؟ ايوه. طبعا يا شباب الله هيك المايك شغال، فاتوقع ان شاء الله محتوى راح يصير 100% قوي جدا. I have mic now. See? Hi guys. What I will say? Come, come, come. Come, come. So today we have Clarence here. We are here to interview him and see what he do for living. Hello, I'm Clarence, barista in Maybe boss will see this one. I don't care. Like, comment, and subscribe. 2 months, 1 million subscribers. Yeah. السلام عليكم. طبعا بلشت احس الموضوع صعب، انه المايك لازم يضل هون طول الوقت، هيك احس انه في صار في مسؤوليات كثيرة صار. يا شباب اشتركوا يا شباب. محتواي. يا شباب شوف حفصة شافت انه انا شاري شغلات جديدة للتصوير، فصارت تعمل محتوى من ظهري. Mini vlog شباب. Mini vlog. هي شوف حفصة يا شباب. لا. طبعا بده يصير امسك هيك ال stand بالشارع وانا بخجل كثير. بعد ساعة. هلا تذكرت اني شايله. شوف حفصة قالت بدها تشتري شيء بارد، بدها ترشيني، عرفتوا كيف؟ بدي اطلع لها التاكسي. يا شباب هلا لبست رجعت على الغرفة طبعا، فانه صار عندي مايك. هلا رايح على النادي. ال set الاخير الوزن 140 pound، راح احط لكم قديش على الكيلو. طبعا يا شباب انا في مرات باليوم ما عم بصورها، هي مثل احيانا وقت عم بنام او وقت عم بفيق، فانا عم بحاول اني اختصر الدواء المكرر كتير اللي هو مثل النوم مشان هيك انا عم بحاول احط اللقطات بس المميزة باليوم، وحتى ما راح احط تواريخ مشان ما حدا يعرف امتى عم صور انا، اذا مثلا قطعت يوم عن التصوير ما حدا يحس. تمام، فانا عجبتني الحركة تبع المايك، يعني انه هيك اعمل. ف هلا وصلت على الغرفة، فبدي ارتاح شوي بعدين اتحمم، او قبل ما ارتاح بدي تفوت اتحمم بعدين برجع لكم. والله الصوت كتير عجبني، انا ما بعرف اذا رح يكون حلو بالفيديو او رح يعجبني. هو ما في حدا اصلا يعجبه لسه، بس يعني اذا صار حدا وما عجبه والله هذا اللي بقدر اشتريه انا حبيبي. تمام ايوه. هلا بلشت منتج الفيديو الثاني اللي راح ينزل بالقناة، فتقريبا ال footage 51 دقيقة. شباب هلا رايح على النادي، بشوفكم بالنادي. هلا بدي العب التمرين الاول، واليوم راح ابلش اول حلقة من سلسلة ال shorts، فراح اصور فيديو كامل عن شو عم اتمرن كل عام يومي، راح يكون فيديو لمدة 30 يوم. ان شاء الله الفيديو اللي نزلته يكون حلو. Subscribe يا شباب. وصلت على الغرفة فراح ابلش، ما بعرف شو راح ابلش بس راح ابلش. هلا تحممت تمام، طلبت اكل، احزروا شو طلبت. غلط، طلبت لفاح هالمرة مو جحا. طلبت لفاح مطعم لبناني. شباب اجى الاكل، فنرجع ندور على لوكاس ولا ارجع لكم؟ وينه لوكاس يا شباب؟ شاورما، توم، خبز، ما بعرف، crispy، توم again، توم مخلل يا شباب. توم لازم اكل، اتفرج على شيء. هي خبز صاج، جرب بطاطاية مع توم. هي ال tenders، هلا راح نجرب ال tenders. طبعا الاكل المقرمش يطلع صوت اكثر من الاكل العادي. الاشياء المقرمشه تطلع صوت اكثر من الاشياء العاديه. ممكن حركة كتير قوية. بعدين بنكب المي تبعها على الدجاج المقلية. Have good day, guys. Good day, guys, guys, guys. Shot on them, solo. Hi. You say what? صباح الخير يا شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ مرحبا يا شباب. هلا انا me and Asil. I will make interview with Asil. First question: how old are you? It's 30 years old. Doesn't look like that. He looks younger. Yeah. Hello, please subscribe Yosef Vlog. So Asil, what do you think of my channel? It's good. Like, how is the content? How is the editing? It's very good. والله. Please subscribe YouTube channel by Yosef. طبعا يا شباب، هلا كلاتكم عم تسألوا شو هو محتوى القناة. محتوى القناة هو عبارة عن فلوجات يومية. يا شباب هلا فتحت تليفون لوكاس، بدي احط له القناة، قام طلعه، طلع بيبحث على اسم قناتي. شباب شوف حفصة عم تشوف الفيديو تبعي مرة ثانية. المرة الثانية على التوالي. راح اكل هلا، سويتني المنتج تبعها. استغل هذا الشخص، انا استغلالية. سمعتوا باذنكم، ما حدا قال لكم. يا شباب كلارنس شايف. Why are you crying? You say kokara, kokara. هلا رجعت على البيت. اليوم جمعة، فهلا بعد شوي رح اروح على الصلاة. من شوي وصلت على الشغل، فطرت بس ما قدرت اصور لانه عندي كثير شغل. هلا رجعت من الصلاة، رح ابلش شغل. ما راح اقدر كثير صور الحلقة لانه انا بالشغل حاليا، ويعني وضع في شغل كثير. سبيل الغي. اليوم ما قدرت اصور نهائيا، تعبان كثير، اشتغلت اليوم. احزروا شو طلبت اكل. جحا هالمرة صح. Yeah, it's okay. طيب يا شباب هلا راح انام، فبشوفكم بكره ان شاء الله. صباح الخير يا شباب. هلا بلش شغل كمان، اليوم في عندي شوية شغل زيادة، فما كثير اتوقع اقدر اصور، حتى ماني مركب المايك. اللي قاعد شوي فتذكرت انه عندي قناة على اليوتيوب فلازم اصور. يا شباب اخذنا شيبسات انا وشيف حفصة، دفعت لحقهم انا. انا جبت شيبس. مياو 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 مياو. يا شباب بدي اكل شيبسات اليوم، الغدا شيبس مع تحدي 30 يوم، كثير الموضوع صعب. هلا صف بالبيت فابدل واجلس شوي بعدين اروح على النادي. المفروض انه اساس كنت راح اروح على النادي بس نمت، ما بقى ينفع اني اروح على النادي، فراح شكلي راح اكمل نوم هلا. طبعا يا شباب قررت قرار كثير قوي هلا، قررت اني راح انهي الفيديو. تمام، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتستنوا كل جديد مني. اشترك اشترك بالقناة، شايفك.